ترى سعر الطلي 440,000، فحرامات انت تبيع روحك ب50,000، وذكروني اذا حصلتوا شي. يا اسخام الصخمك، عزب عينك، شنو اطرش ما تسمع؟ الجرس يدق وانت ملتهي بالتليفون. لك رجال واقف لك بالباب يقول صديقك اطلع إله وشوفه شي يريد. اهو اي افتهمنا. لك هاي منو؟ ازعبط. لك هاي صاير احوال وكلة البسكوت وحركات. لك انت كنت معفون. لك شنو هالكشخة؟ صاير ادمي. حبيبي حبش، احنا اشوق. شلونك، شخبارك؟ والله عندي اشغال هواية. ولك يا اشغال، هو انت كنت حرامي، حتى سماعة الجامع ما خلصت من ايدك. يابا هاي وين رجعتني؟ لا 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 لا، هاي قبل. أنا هسه تغيرت، خريج ماجستير وصاحب منظمة للأيادي الناعمة والمساعدات الإنسانية. لك صدق التعليم خرب. لك انت ماجستير وانت كنت بالصف دنقة دبنقة، وبعدين وش عجب تذكرتني؟ أنت صديقي وبعمري ما ناسيك، بس عندي شغلة ومحتاج وقفتك وياي، وانت همين راح تستفاد. ان شاء الله خير. شنو هاي الشغلة؟ أنا قررت بعد تفكير كبير وملح للكثير من الناس. لك شنو هالكلام العميق؟ لك هاي صاير انت. خلينا نكمل، راح اختصرها إلك. أنا رشحت للانتخابات واريد وقفتك، وراح أخليك ركيز في مكتبي، والركائز راح أنطيهم لكزز هدية بعد الفوز. حلو، يعني أنا راح أحصل لكزز إذا أنت فزت بالانتخابات. من هسه عمي حضر اللكزز واعتبر روحك فايز. اي نعم، وتعيين وفلوس ومنصب، واريدك شكو واحد تعرفه تخليه يروج الي. هلا بالشباب، الله يساعدكم. عيني يقول لك بعد يومين امطار كلش قوية. اي واحنا عاد كل ما تمطر النوتيلا راح تملي الشوارع. هسه عوفونا من هذا الموضوع، أنا جايكم بشغلة كلش مهمة. اي يا الله، شنو؟ زعابط صديقي مرشح للانتخابات ورايد وقفتكم. ايه اشتغلت رحمة الله، ولك هم كلهم كلاوتشية. لك لا لا، هذا يختلف، هذا الراضع من صدر الهيبة والمعروف بأصله وطيبة. ولك ايش قد راضعين من صدر الهيبة؟ كل من جايك وراضع من صدر الهيبة. عافية شعب كله يرضع. ولك ايش يرضع؟ اي غير من صدر الهيبة. لا يا شباب، جديات، هذا صديقي وصدقوني كلكم راح أعينكم. دقوموا خلينا نروح عليه ونسمع الحكي. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا بالشباب. يا ولد صب القهوة. اخوان، ترى اني ما رشحت نفسي على مود منصب او على مود فلوس، لا سامح الله، بس اني شفت معاناة الناس، واني من رشحت للانتخابات مو بقرار شخصي، انما الناس الخيرة ضغطت علي واضطريت اني ارشح. والله والثلاث انعام، ان شاء الله الفوز الساحق. اي قولوا شباب، شو تريدون؟ شنو طلباتكم؟ احققها لكم ان شاء الله. اني حلم حياتي اريد اصير ضابط. اي مو تتدلل، ضابط وتصير ضابط، وانت استاذ. انت شو تريد تصير؟ اي منو؟ وانت استاذ. خرب انا استاذ، ولك اني انتخبك واخلي اهلي هم ينتخبوك. علوان انتخابات تصير كل شهرين، انا اريد اتعين على النفط. نفط بالنفط انتو تتدللون، انا راح احطكم بقائمة المميزين الراجعين الي، يعني ورا ما افوز بالانتخابات اش تردون اني حاضر، بس شدولي حيلكم. شباب، اليوم ما نخلي مكان ببغداد ما نخلي بيه صورة زعيبو. اني عندي فكرة خرافية. اي قول قول، يمكن براسه خير. نوزع للمواطنين كل واحد بطانية ام النمر، ونقول لهم اذا ما انتخبتوا زعيبط النمر يطلع لكم بالليل من البطانية يعفكم ويطفر. كوني عظنك ويخلصنا منك ومن افكارك. ها شباب، بلشت رحمة الله كالعادة، يلقون زواج يصدقوهم مثل كل سنة. هلا بالحجي. يا ولو لا تترجون تحسنون شي من دولة اللي قاعدين تعيقون بصورهم. كثير من الشباب قبلكم سووا أكثر منكم، تالي مسحوا ايديهم بالحياطين. حجي هذا شغل، خلينا نستفاد. علوال انتخابات تصير كل 6 اشهر، احنا هسه كل من ينتخب زعيبط ننطيه 50,000. يا ول ترى سعر الطلي 440,000، فحرامات انت تبيع روحك ب50,000. وذكروني إذا حصلتوا شي. اليوم يوم الانتخابات، يعني اكيد زعيبط راح يفوز بعد هذا التعب. ها حبوشي بشرني. ولا يهمك، كنا بظهرك، غير قاعدين نقاتل اني وجاسم وعطولي والشلة، صار لنا شهر. اطمئن، الفوز إلنا. ها حبوشي بشر، تراني بشاربك. عمي الامور طيبة، كل منتخب يجي قبل ما يدخل المركز الانتخابات انظل نقرا براسه الا ينتخبك. عمي شو السالف انت؟ انت فايز فايز، حاضر لنا الحلاوة. أهلا وسهلا بكم في قناة دير بالك الفضائية. أعلان نتائج مجلس المحافظات وفوز المرشح الزعيب والزيطة من حي التنابلة. العب ولك فاز زعيبط، دق عليه وبشره، واخيرا راح يصير براسنا خير. الو زعيبو، مبروك الفوز. الو، معاك مكتب استاذ زعيبط، انا السكرتير الخاص لمكتب استاذ زعيبط. اتفضل امرني، اخدمك بيه حضرتك. ولك طلب ايش؟ انطيني زعيبط على السريع. والله استاذ زعيبط حاليا مشغول جدا جدا وما عندوش اي وقت خالص يقابل اي حد، بس ممكن اساعد حضرتك انك انت تقدم طلب لمقابلته، وان شاء الله باذن الله تعالى يقابلك بعد سنتين. شغله صارت بيها مصري. ها بشر. لك شبشر، الشغله انداسه سمسم بالفطور. زعيبط ضرب نبوني من هذا المعدل وبشرك بعد ما يعرفنا، يعني راحت التعيينات واللكزس. لك صوجنا احنا الشعب. اوف اوف. مو اني قلبي لجمني من البداية، من اول ما قال الاستاذ.